وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو يتولى الصالحين. وأشهد أن نبينا ورسولنا وإمامنا وقائدنا وقدوتنا محمدا صلى الله عليه وسلم. أما بعد، الحضور المباركون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا نشكر الله جل وعلا على هذه الفرصة المباركة والمشاركة الطيبة لهؤلاء الإخوة الكرام والدعاة الأفاضل. نسأل الله جل وعلا أن يتقبل منهم هذا الكلام المبارك. والمسألة الثانية، قعادكم ده يا جماعة وجلوسكم تسمعوا ما قال الله وقال الرسول عليه الصلاة والسلام كل مسجل ومحفوف بالملائكة. عشان كده أصبر وروق واستمتع، لأن الرسول عليه الصلاة والسلام قال كما عند السنن: إن لله ملائكة سياحين في الأرض. يعني قال في ملائكة بتلف كده في الواطة كلها، الأسواق، المساجد، أي محل، يلتمسون حلق الذكر، يفتش المحل الناس اللي بتذكر فيها الله قال الرسول، ما حلق الذكر الثاني. ما في ناس قال الذكر دي أسوق الليل، لا ما دي. يلتمسون حلق الذكر يعني ذكر الله جل وعلا. قال فإذا وجدوها تداعوا تنادوا، ينادوا بعض: تعالوا جاي. في ناس بيقولوا قال الله قال الرسول عليه الصلاة والسلام. قال فيحفونها إلى السماء. فأبشروا بالخير يا جماعة. دي الحاجة الأولى. المسألة المهمة اللي أنا داير أتكلم عنها باختصار شديد. الآن يا جماعة الناس دي كلها دايرة الإصلاح. أي واحد في السودان الآن تتكلم معه وعنده نظرية للإصلاح وعنده فهم للإصلاح، دارين البلد يتصلح، دارين الناس يتصلح، دارين السودان ده يتقدم. أي واحد عنده فكرة، واحد فكرته ناس حنبنيه ودم الشهيد ما راح، لابسينه نحن وشاح، ويقفل الشوارع ويتسبب في أولاد الناس يموتوا، ده عنده رأي. واحد تاني فكرته عشان يقدم البلد يلملم للناس كيمان وطرق وحوليات ونوبات، قال البلد بتطلع بالطريقة دي. لكن يا جماعة نحن دارين نعرف ما هو النموذج الأمثل للإصلاح. يعني خلاص دارين الناس دي تتصلح كلها، والسودان ده يتصلح، والناس دي تتقدم. النموذج الأمثل للإصلاح شنو؟ النموذج هو الرسول صلى الله عليه وسلم. الرسول عليه الصلاة والسلام ضرب لنا أروع الأمزجة والأمثلة في إصلاح المجتمع. ركزوا معايا يا جماعة بحاجتين. طلع النبي عليه الصلاة والسلام في مجتمع فيه قبلية، فيه ظلم، فيه قتل، فيه سرقة، فيه مشاكل، فيه اعتداء على الآخرين، فيه استرقاق البشر. يعني تكون ماشي في الشارع كده شاب يسيق يقول لك: خالد تبع ده بيجي رقيق بتاعي أنا، يا شيخنا أنا ماشي البيت، لا خلاص يمشي يبيعك. كان كده. كيف غير النبي عليه الصلاة والسلام المجتمع ده من المشاكل الفيه والفواحش الفيه والزنا اللي كان منتشر وشرب الخمر المنتشر والشرك والمصايب دي كلها؟ بحاجتين. الحاجة الأولى، عالج المشاكل الروحية في نفوس العرب والمسلمين والصحابة، أو في نفوس الناس اللي كانوا موجودين. دي الحاجة الأولى. المسألة الثانية، أخذ بالأسباب المادية في تقدم وإصلاح المجتمع. ودي الحاجة المهمة يا جماعة. الآن لو دارين ننصح الناس ودارين نصلح بلدنا بالجد، ناخذ الحاجتين دي. أول حاجة، الناس اللي عندها مشاكل دي كلها، عندنا مشاكل الآن بتاعت قبلية في السودان، وكل مرة طالعة مشكلة جديدة ودماء وناس تموت. لو دارين نعالج المسألة دي، أول شيء الناس دي كلها نصلح نفوسها. كيف؟ نربطها بمعبود واحد. عينوا معايا يا جماعة. الرسول عليه الصلاة والسلام لقى الناس ديل أوس وخزرج بيتحاربوا في مكة، ذاته ناس بيتحاربوا ديل، وده قبيلتي وما قبيلتي، وكان عندهم تفاخر زي ده. الرسول صلى الله عليه وسلم أصلا ما تكلم في الحاجة دي. أول حاجة عملها: يا جماعة عندكم كلكم ربكم واحد. قال: قولوا لا إله إلا الله تفلحوا.
الآن في ناس يقول لك يا أخي الدم والمشاكل أنت تتكلم في شنو؟ لا إله وتوحيد. لو ما جمعت الناس ديل على معبود واحد ما بيتفقوا لك. عشان كده عينوا معاي أبو ذر الغفاري رضي الله تعالى عنه صحابي، مرة طلعت منه كلمة لبلال بن رباح رضي الله تعالى عنه صحابي جليل، قال له يا ابن السوداء. والكلام ده وين؟ في المدينة. الرسول صلى الله عليه وسلم لما سمع الكلمة دي مشكلة الآن، عنصرية قبلية وشيء من الجاهلية موجود في نفوس بعض الناس. النبي عليه الصلاة والسلام قال أعيرته بأمه إنك امرئ فيك شنو؟ فيك جاهلية. لما بلال سمع الكلام ده أبو ذر جاو قال له والله تطأ بقدمك رأسي. قال لي ما بخليك إلا تركب فيني. لبلال قال لي بلال بخط راسي ده وتركب فيه برجلك. بلال قال شنو؟ النتيجة اللي وصل لها بلال وصل لها أبو ذر من التواضع ومن الرجوع للحق ما وصلوا لها إلا بعد ما قلوبهم دي كلها بقت عند رب واحد، تعبد رب واحد، ما عندها آلهة متفرقة، ما عندها أي مذاهب شتى في عبادة الله جل وعلا. قال له بلال والله لا أضع رجلي على رأس سجد لله جل وعلا. الكلام ده جاء من وين؟ جاء بعد ما خلاص بقى في قلوبهم في تعظيم الله جل وعلا. عشان كده أول حاجة يا جماعة دارين نعالج المشاكل القبلية، دارين نوحد المجتمع ده، أول حاجة نعلق قلوبا بالله جل وعلا. عشان لو قلت له يا أخي دم المسلم حرام ربنا بحاسبك بيخاف. لو قلت له يا أخي أنك تسيب أخوك سباب المسلم فسوق يخاف. لو قلت له يا أخي أنك تعمل الشحناء والبغضاء بين الناس حرام بيخاف، لأنه بيخاف من الله جل وعلا. لكن تقول له يا جماعة نحن كلنا سودانيين ونجتمع في بوتقة واحدة والحوش ده كله بلمنا وماعنا واسع، ده ما بيلم الناس. عشان كده لما الرسول عليه الصلاة والسلام، لاحظوا معايا يا جماعة، الرسول السلام بعد ما عمل الناس ديل كلهم ووحد الناس ديل على معبود واحد، جمع قلوبهم على معبود واحد، النبي عليه الصلاة والسلام طوالي انتقل لباقي العبادات وباقي التشريعات. هذا مسك لك زول من يده معلق تميمه وبنادي غير الله وشارب سيجارة أو بيكذب، تقول لي يا أخي اسمع ما في داعي السيجارة دي حرام. لا. وزي ما قال أخونا جبيل يتكلم عن بعض المظاهر اللي حصلت من شيخ الزين، والله دي حاجة المفروض الناس توصينا له. شيخ الزين الآن ربنا جعل له انتشار للقرآن والتلاوات والمقاطع، والمفروض القرآن اللي هو بيتلوه بين الناس يذكر أنه من أعظم الأشياء المفروض تقرر في نفوس الناس أنه يعظم الله جل وعلا، وتبعد كل المظاهر التي تعلق الناس بغير الله من طريق الناس. المفروض يكون كده. إذا كان النبي عليه الصلاة والسلام جاء رجل قال يا رسول الله إني نذرت أن أنحر إبلا ببوانا، قال يا رسول الله أنا دار أذبح لي ناقة في بوانا في محل منطقة من المناطق. النبي صلى الله عليه وسلم قال له شنو؟ دي حماية التوحيد يا شيخ الزين. أنت والله نحن نرجو الخير، نحن دايرين إنه هو الآن بقى مظهر من مظاهر التلاوة في السودان، دايرين إنه يكون مظهر من مظاهر التوحيد ومظهر من مظاهر العقيدة ومظهر من مظاهر حماية جناب التوحيد. صح ولا ما صح يا جماعة؟ لأنه ده جلاله القرآن، وده أصلا الجبه النبي عليه الصلاة والسلام. النبي عليه الصلاة والسلام لما شاف الزول ده ركز على الحاجة دي بالذات. ليه در تطبح في المحل دي بالذات؟ أفيها وثن من أوثان الجاهلية يعبد؟ يا شيخ الزين قبة ناسا بيعتقدوا في الشيخ، ناسا بينادوا الشيخ، تقيف قدامه ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم. تقول يا ربنا شنو؟ تقول يا ربنا شنو؟ إذا ربنا سألك أنت ما عارف دي قبة؟ ما عارف الناس اللي بيعبدوها من دون الله؟ ما عارف الناس بيعتقدوا أنه الشيخ ده بيدي الجنة وبيعلم الغيب وبجيب الرائحة؟ تقول لي الله شنو؟ تقول لي الله شنو؟ أفيها وثن من أوثان الجاهلية يعبد؟ أفيها عيد من أعياد الجاهلية؟ بيسألوا فيها كده فيها كده فيها كده فيها حولية فيها نوبة فيها إذا المظاهر دي كلها ما فيها أضبح. أجي أنا شايل القرآن والناس دي كلها تسمع لي، أقيف قدام القبة وأقرأ، ده ما غش يا جماعة للناس. والله نحن نرجو أنه
الرجل يعني قالوا بعض الناس نصحوه ويتراجع. نرجو أن يكون الكلام ده صح، ونرجو أن يبين الحق للناس، مع أنه أنا لقيت له أكثر من مقطع قاعد مع شيخ الفاتح ود البرعي، والبرعي معروف بأشعاره والنشر بين الناس. يا جماعة الرسول عليه الصلاة والسلام بالذات في جناب التوحيد ما كان بجامل زول. الرسول عليه الصلاة والسلام في غزوة تبوك طالعين جيش كامل، واحد من الصحابة حلف بأبوه. الرسول صلى الله عليه وسلم ما قال طبعا نحن ماشيين حلب الآن ولا بد نتجمع وما في داعي نفرق الناس، خلوه يا جماعة ما في داعي، كلنا ماشيين مع بعض وننبثق من بوتقة واحدة تنفجر في هذا المجتمع المتناسق. ما قال كده. النبي عليه الصلاة والسلام وقف الجيش كله مع انه الغلطان واحد، وقف الجيش كله مع انه الحلف بأبوه واحد. وجه الخطاب للجماعة كلهم. ليه؟ لأنه دي حماية لجناب التوحيد، دي أعظم قضية وأفضل قضية وأكبر قضية من أجلها خلقت السماوات والأرض. أجي أجامل فيها ناس؟ النبي عليه الصلاة والسلام قال إن الله ينهاكم أن تحلفوا بآبائكم كلكم، من كان حالفا فليحلف بالله أو ليصمت، من حلف بغير الله فقد كفر أو أشرك. شيخ الزين والله دي أنا رسالة برسيلة له يا شيخ الزين، والله حتموت وربنا حيسألك، والقرآن اللي انت شايله في صدرك ده فيه آيات ورتك أنه كتمان الحق وأنه عدم بيان الحق للناس ده من أعظم الضلال ومن أعظم أبواب الباطل. إذا ما رجعت ووصيت الناس بالعقيدة التي هي أساس القرآن وأصل القرآن، والله ربنا حيسألك يوم القيامة. دي ما حاجة بتاعت تجميع ناس ولا تكويم ناس. بالله عينوا معايا الموقف ده. الرسول عليه الصلاة والسلام يوم قبض ورفع إلى الرفيق الأعلى، الصحابة حصل بيناتهم مشاكل، واحدين قالوا مات واحدين قالوا ما مات. عمر الخطاب سل سيفه وفتنة. أبو بكر الصديق كان برا على أطراف المدينة، جاء دخل على النبي عليه السلام قبله في رأسه، طبت حيا وميتا يا رسول الله. عرف أن النبي عليه الصلاة والسلام مات، مرق للصحابة انزل يا عمر انزل رضي الله تعالى عنه. أبا ينزل. ركب أبو بكر الصديق في المنبر ونظر في الناس، دار يذكرهم أن النبي عليه الصلاة والسلام أصلا ما بعث إلا لتعليق القلوب. فهمنا يا جماعة؟ الله بس الله براو قال لمن كان يعبد محمدا فإن محمدا شنو؟ قد مات. يا جماعة ده النبي عليه الصلاة والسلام لسه ما دفن. أبو بكر دار يعالج قضية، إذا ما عالجها بتحصل فتنة. الناس دي لازم تعرف أن الرسول صلى الله عليه وسلم دعوته تعليق القلوب بالله جل وعلا. قال لهم من كان يعبد محمدا، يا ناس هل كان فيكم زمان أسلم عشان النبي عليه الصلاة والسلام؟ الأسلم لأنه بيعتقد في النبي، الأسلم يعني معنى الكلام من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. ودي رسالة والله لأي زول ما شيخ الزين براو، أي واحد ربنا أداه مكانه في المجتمع، أي واحد سواء كان من الناس يعني شغالين في حقل الدعوة، من الناس المشهورين شهرة ساي، انت خلي نفسك عزيزة بالانتماء إلى العزيز لله العزة. أدعو الناس لله وري الناس لأنه يا جماعة والله لا غش ولا مجاملة، إذا متوا وما عندكم توحيد ما بتخشوا الجنة. ده كلام ربنا، إنه من يشرك بالله فقد شنو يا جماعة؟ حرم الله عليه الجنة. يا أخي ما تفرقوا الناس، يا أخي يتفرقوا يخشوا الجنة، يتفرقوا ويتلموا في الجنة أخير من يتلموا هنا ويتفرقوا يوم القيامة في نار جهنم. يتفرقوا هنا ويتلموا في الجنة أحسن لهم، لأنه ربنا قال لهم إذا ما جيتوني بالتوحيد ما بتخشوا الجنة. والآن علمانية في البلد وأفكار هدامة وعقائد وإساءة لله جل وعلا وإساءة للنبي عليه الصلاة والسلام وإساءة لأمهات المؤمنين وإساءة للقرآن وإساءة للسنة واستهزاء بالصلوات من بعض الناس المنحطين أخلاقيا وقيميا. لو كان تعظيم الله جل وعلا في قلوب الناس جد موجود والناس دي كلها متعلقة بالله، والله ناس زي دي ما يتكلموا ولا ينشروا مقاطع زي دي ولا يسيئوا إساءة زي دي لله جل وعلا وللنبي عليه الصلاة والسلام. والمشاكل القبلية ذاتها لو الناس دي كلها قعدت في الوطن يا جماعة في شنو؟ النبي عليه الصلاة والسلام في آخر خطبة الوداع دي توريك أنه الدعوة بدأت بجمع القلوب مع الله ولله وفي الله. والنبي عليه الصلاة والسلام في ختام الآيات النزلت لأصول الدين قرر مسائل
قال لهم من قال لا فضل ألا إن دماءكم وأموالكم وأبشاركم وأعراضكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. ألا حجة الوداع، ألا لا فضل لعربي على أعجمي ولا أعجمي على عربي ولا أبيض على أسود إلا بشنو؟ إلا بالتقوى. الناس دي لو اتوعت تمام وتعلمت تمام وربطت قلوبها بالله، ما في واحد بيشيل سيف يضرب تاني ولا عصا يضرب تاني ولا يمسكوا لهم واحد ينزلوه من العربية ويدقوه زي أكعب مما يقتل الثعبان يموت. عشان كده النبي عليه الصلاة والسلام بعد ما قرر تعظيم الله في نفوسهم وحدوا الله تمام، بعدين قال لهم لزوال الكعبة. خلاص عظموا الله وعظموا بيت الله، دار يوريم يقرر لهم بعدك مسائل أخرى. قال لزوال الكعبة أهون عند الله من قتل نفس مسلمة واحدة بس. يجي واحد يقول لك والله ممكن بين الشاشة ده بس أرشهم جد، ترشهم جد وتمشي من ربنا سبحانه وتعالى. فده الأصل الأول يا جماعة. وأنا والله أوصي أخواننا هنا الشغالين في الحلقات ربنا يتقبل منهم، والله قاعدين يجون يقطعوا من أوقاتهم، لا داري لا في زول قاعد يديم قروش، لا في زول قاعد يقول لهم تعال نشيل معاكم السماعات، لا في زول قاعد يساعدهم في حاجة، يجوا والله يقطعوا من أوقاتهم وأشغالهم وأهلهم عشان يعلموا الناس هنا العقيدة والتوحيد، ما دارين من زول جزاء ولا شكورا. المفروض ده يكون دورنا كلنا نحن. أنت تمشي من هنا البيت، تمشي من هنا حيك، تمشي من هنا ولايتك، تتكلم للناس تقول لهم يا جماعة هوي التوحيد التوحيد، نقوا قلوبكم، نظفوا قلوبكم. الرسول عليه الصلاة والسلام كان في إدمان، الآن في مخدرات بين الشباب منتشرة. في عهد النبي عليه الصلاة والسلام كان في إدمان برضو، إدمان الخمر. كان بيقدموا لك تجي ضيف يدوك خمر، كاسة خمر، إكرام ضيف. النبي عليه الصلاة والسلام أول ما تكلم معهم في الحاجة دي. ليه؟ لأنه هو جوا لو وحد الله تاني بيسمع كلام الله. الآن ممكن انت تيجي تقرأ لك آيات لواحد يعتقد في شيخ يقول لك يا أخي ده كلام وهابية، آيات قرآن الله قال إلا تقوم تقول له سايق الليل للقرض قرش لالوب وفرش سبح كشكش للفقر نغش قوم دغش حما يبكي لك طوالي. وتقرأ له قرآن قال تعالى وتقرأ له الله نزل أحسن الحديث كتابا، يعيلك كده أسوق الليل وسوق الليل قوماك نزاول يباك. النبي عليه الصلاة والسلام بعد ما علق الناس وقلوب الصحابة بالله جل وعلا بعد ذلك جعل الجيم مسألة الإدمان، إدمان الخمر. ما من البداية كانوا بيشربوها يا جماعة، بيشربوا الخمر إلى أن ذهب النبي صلى الله عليه وسلم المدينة، يعني مكة 13 سنة ما قال لهم خمر وما خمر. بعد ما مشوا المدينة خلاص العقيدة تقررت في نفوسهم، طوالي نزلت آيات تحريم الخمر. لما حرمت الخمر التحريم الأخير الصحابة كانوا قاعدين، بعض الصحابة قاعدين وماسكين كاسات الخمر لأن ما وصلهم التحريم. جاء واحد قال لهم ألا إن الخمر قد حرمت، يا جماعة هو الخمر حرام. ما قالوا أنت منو خليه يجي معك شاهد، في زول تاني سمع، ما قالوا كده. طوالي قلبوا الكاسة في الواطة. ليه قلبوا الكاسة في الواطة؟ لأنه بقى في نفوسهم تعظيم ربنا سبحانه وتعالى، قلبوا الكاسات إلى أن سالت المدينة أودية جارية من الخمر. دي الحاجة الأولى يا جماعة. والحاجة المهمة أنه الناس كلها توحد الله، تعلق قلوبها بالله. ما في واحد ينادي شيخ، ما في واحد ينادي أولياء، ما في واحد ينادي ميتين، ما في واحد يعتقد في ميت أنه بدي الجنة، أنه بيعلم الغيب. تكون العقيدة في الله سبحانه وتعالى وحده ويتابع الرسول عليه الصلاة والسلام. بعد ذاك بعد ما يعملوا الحاجة دي ياخذوا بالأسباب المادية. الآن ممكن واحد يجي علماني يقول لك يا أخي أنتوا هسه رؤيتكم شنو للبلد دي؟ رؤيتكم شنو عشان البلد دي تتقدم؟ يقول له بس رؤيتنا رؤية النبي عليه الصلاة والسلام. النبي عليه الصلاة والسلام أول نظف قلوب الصحابة دي تمام عقيدة، بعد ذاك أخذ بالأسباب، أسباب النماء والتعمير والتقدم. في مكة ما بنى نهائي، ما بنى مسجد. أول ما مشى المدينة وانتقل بالمجتمع، المجتمع الموحد لله سبحانه وتعالى، طوال النبي عليه الصلاة والسلام أول حاجة بدأ التعمير والبناء. ابنه قال لهم يلا ابنوا، بنوا مسجد. آخى بين المهاجرين والأنصار، انت أخو فلان، ما قال لي انت تابع لي وين ولا ما قبيلتك شنو ولا ما قبيلتك، فلان أخو فلان، فلان أخو، سكنهم مع بعض في بيوت. بعد شنو الكلام ده حصل؟ الكلام ده حصل بعد ما رسخ في قلوبهم العقيدة. نحن رؤيتنا أنه أول حاجة الناس ديل لو دايرا ما يسرقوا المال العام، لو دايرا ما يتحاربوا مشاكل قبلية، أول شيء علق قلوبهم بالله.
واحد. اثنين، خد الناس أصحاب الكفاءات في محلهم. أخونا الطيب ده مثلا مسؤول عنده خبرة في الإعلام، تمسك وزارة الإعلام. ده عنده تخصص في الصحة، تمسك وزارة الصحة، من غير حزبية، من غير محاصصة، من غير قبلية، من غير عنصرية. اللي عنده خبرة في العسكرية متقدم في العسكرية، وزارة الدفاع. خبرة في التعليم، وزارة التعليم، بشرط أنه ما يكون عنده عداء لدين الله سبحانه وتعالى، وما يكون عقيدة في غير الله جل وعلا عشان ما يفسد عقائد الناس. دي رؤيتنا. وبعدين تعال شوف المجتمع ده يبقى كيف. شوف مجتمع المدينة. المغيرة بن شعبة ده قال لك زمان كانوا بيخوفوا الشفع. صحابي من كبار الصحابة كان لما يجي خاشي المدينة الكلاب بتجري من الشوارع. الكلاب لما تشوفه بتقوم جارية، بيضرب يعني شغل عجيب خلاص. عمر الخطاب شافه بعد الإسلام قالوا انظروا إلى المغيرة بن شعبة. المرأة لما ولدها ما يخش البيت تقول المغيرة جاك، يخش جوا طوالي. عمر لما شافه بعد الإسلام متواضع رقيق بكاء قال انظروا إلى المغيرة بن شعبة الذي كان يخوف به الصبيان، انظروا إليه يغض الطرف ما كسره إلا الخوف من الله جل وعلا. بيخاف من الله تاني ما بيأكل حقك، بيخاف من الله ما بيأكل أموال الناس، بيخاف من الله والله ما يضيع البلد. بعد ما يعلق قلوبهم بالله تقوم تخط الكفاءات في محلهم. شو البلد دي الآن ضيعوها بالتسيس. ويا ريت ذاته لما جو وينادوا بالكفاءات والشباب المساكين اللي كانوا بيكوركوا قدروا ما قلنا لهم يا جماعه افهموا ما تكوركوا ساي مدنيو مدنيو. انت بتكورك ساي؟ انت حاجه ما فاهمها تكورك؟ كنا بنقول لهم يا جماعه المدنيه دي عندها 3 معاني. مدنيه بمعنى العلمانيه، ومدنيه بمعنى ضد العسكريه، ومدنيه بمعنى الدوله التقدميه التحضريه. اذا انتم قاصدين المدنيه تقدم تحضر ما في مشكله، اذا قاصدين المدنيه يمسك الحكم مدني ما في مشكله، لكن الناس الجايينكم ديل قاصدين مدنيه حاجه ثانيه ما كانوا مصدقين. يا جماعه ديل دارين علمانيه، دارين يحاربوا الله سبحانه وتعالى. يجي واحد يقول لك نحن من الشعب وبالشعب بنيناها، لو امتدت يد الله الى المتاريس قطعناها. تخيل دي المدنيه اللي انت بتنادي لها. كده اول ما جاء عمل شنو؟ طوالي نزلوا لك في الشريعه حرب ومحاربه للدين وطعن في شريعه رب العالمين. الاسلام ظلم المراه، الاسلام اضطهد الطفل، الاسلام اخذ الحقوق، الاسلام عمل وسوى، الاسلام دين دموي، الاسلام دين ارهابي، لانه اصلا جاي عشان يحارب الاسلام. ولانه المجتمع اغلبه ما عارف دينه، كثير من الناس ما عارفين. صدق والله صح، لو حكمني الشيوعي لا ندخلني النار، لو حكمني مسلم لا ندخلني الجنه. إذا كان الإسلام ده كرم الإنسان من صغير لمن يموت، كرم المرأة من طفلة لمن تموت، كرم الحيوان. الإسلام خدت لك تعامل مع الحيوان. دخلت امرأة النار في شنو يا جماعة؟ في هرة، في كديسة، لا هي أطعمتها ولا هي تركتها تأكل من حشاش الأرض. ده الإسلام. الإسلام اهتم لك بالمرأة من صغيرة. من رزقه الله بنتين فأحسن تربيتهما وتعليمهما، علمهم وربام بالأخلاق الطيبة وزوجهما أدخله الله الجنة. المرأة بعد ما تتزوج وعاشرهن بالمعروف، ما أكرمهن إلا كريم وما أهانهن إلا لئيم. المرأة بعد ما تبقى من أحق الناس بحسن صحابتي؟ قال أمك، قال ثم من؟ قال أمك، قال ثم من؟ قال أمك، قال ثم من؟ قال أبوك. ده الإسلام. ده الإسلام. فالأصلين ديل يا جماعة باختصار، الأصلين ديل. الأصل الأول لو دارين نصلح المجتمع، دارين المجتمع ده يتقدم، وحدوا الله يا جماعة. خلوا تعظيم الشيوخ والغلو في الصالحين ومنادة غير الله طلعوها من قلوبكم. شيخ بالدجانة ما في، شيخ بيعلم الغيب ما في، شيخ بيجيب الرائحة ما في، شيخ بيقلب البيت ولد ما في، شيخ بيقلب الشجرة جنة ما في، شيخ بينزل المطر ما في، شيخ بيعمل ما في. ده كله ما في. الله الذي له ملك السماوات والأرض. أإله مع الله؟ آيات كثيرة. ومن آياته دي الحاجة الأولى. الحاجة الثانية تخلي الناس دي قدامها راجل واحد يمشي وراه، قال يمين يمين، قال شمال شمال، الرسول عليه الصلاة والسلام. ده الأصل الأول. الأصل الثاني تأخذ بالأسباب المادية، تمشي تشتغل. وحتى الله تاني اشتغل أي شغل من الحلال، ما تقول الشغل ده ما يناسب، الشغل ده شين، أضرب الحلال ده واشتغل. يومك تموت إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. أسأل الله جل وعلا أن يجمعنا جميعا في جنته إني ولي ذلك والقادر عليه، وأن يعفو عنا وعنكم
وأن يتقبل منكم هذه الجلسة المباركة وأن يجعلها في ميزان حسناتكم. قولوا آمين يا جماعة. نقدم أخونا الشيخ